وصل وصل الحمد لله. الكابتن مستر يسرب، مدربنا، مدرب النادي الأهلي الجديد، المدير الفني الجديد النادي الأهلي يسرب. أخيرا أخيرا بقى الكابتن يسرب، مستر يسرب مدرب النادي الأهلي، المدير الفني النادي الأهلي جه الحمد لله. ويعني الأهلي تعاقد معاه مدرب على فكرة جامد جدا، مدرب كويس جدا، درب في الدنمارك ودرب في بلجيكا ودرب في ألمانيا. بجد بجد مدرب جميل جدا، مدرب جامد جدا. درب كوبنهاجن الدنماركي، أكبر نادي في الدنمارك، ودرب ميتلاند، ودرب جنت البلجيكي، ودرب برضه في ألمانيا. مدرب بجد كويس جدا، يعني مدرب كويس جدا من وجهة نظري. لا، اختيار حلو الدنماركي ياسروب. بجد بجد يعني خبر جميل جدا لكل الأهلوية. طبعا كل الناس الفترة اللي فاتت كانت مستنية المدير الفني النادي الأهلي، لأن النادي الأهلي كان من غير مدير فني، وكان المدير الفني المؤقت كابتن عماد النحاس. طبعا ليه كل الشكر، الراجل عمل مباريات كويسة جدا وعمل أداء كويس جدا. لكن كابتن عماد النحاس كان مدرب مؤقت، مدير فني مؤقت. فطبعا الناس كانت عايزة مدير فني أجنبي، مدير فني جديد. ما كناش عارفين خالص مين المدير الفني، يعني احنا ما كناش نعرف مين المدير الفني، وكانوا عمالين يقولوا هيجيبوا مدرب. وقعدوا فترة طويلة ما جابوش أي مدرب والحمد لله استقرينا على مستر رياس سروب، مدرب كويس جدا. مدرب السي في بتاعه كويس جدا. بقول لكم درب في الدنمارك، درب أكبر فرق في الدنمارك، ودرب في بلجيكا، ودرب في ألمانيا، في أكبر دول في الكورة، يعني أكبر ناس في الكورة وأقوى ناس في الكورة طبعا الدنمارك وبلجيكا وألمانيا. فطبعا لازم الناس كلها يا جماعة ترحب بيه، ولازم كلنا ندعمه الراجل دوت بصراحة. مستر سروب، مستر سروب إن شاء الله بإذن الله يحقق كل البطولات مع النادي الأهلي، طبعا نادينا والفريق بتاعنا. بجد بجد لا، مدرب كويس، يعني مدرب كويس جدا بصراحة. راجل أوروبي، راجل مش هيجامل حد، راجل يعني دغري ستريت على طول. فهنشوف بقى إن شاء الله برضو النتائج بتاعته، هنشوف بقى الأداء بتاعه، وهنشوف بقى الخطوات اللي هياخدها مع الفرقة، واللعيبة بقى هتلعب بقى ازاي معاه، وهيعمل الخطة بقى معاه إن شاء الله بإذن الله. كل التوفيق لمستر سروب، ان شاء الله باذن الله ياخد مع الاهلي كل البطولات. سلام.